احنا جيران قليل، بيت notre famille قليل، وصارت هذا المشكل، هذه الحريقه، وحضرنا لهم، لقيناهم يطفوا في بعضاتهم في الزقاق، ورانا في السبيطار معاهم. هم قال لك 11 فرد، زوج خرجوا، زوج بنات شفناهم خرجوا سلامات لبس عليهم، وكاين 9 راهم في السبيطار. قال لك كاين منهم 6 أو 4 أشخاص في حالة حرجة، راهم مدينهم طلعينهم للجزائر، يستناو في الكوبتير تجي باه يطلعوهم للجزائر. ولهم الشفاء العاجل، ونتمنوا لهم يرجعوا لاباس عليهم سالمين غالمين، وادعوا لهم بالشفاء. كل من يشوفهم قاعدين يدعي بالشفاء ويدعي لهم. شحال كاين واحد؟ 11 شخص، 2 خرجوا لاباس عليهم، و9 في راهم مازالوا في المركز، 6 قال لك في حالة حرجة، 3 لاباس.